منذ أن تغدو إلى أن تذهب إلى أن تعود، وأن يحفك برحمته في كل آن وحين. نعم. جزاك الله خيرا فضيلة الشيخ وأحسن الله إليك. السائل يقول: ما هي الطريقة المثلى في تدريس السيرة النبوية للأطفال وجعلهم يتعلقون بها؟ هذا يختلف بحسب الأطفال وبحسب ما هم عليه، لكن يعرج المرء على تلك الأحوال التي للنبي صلى الله عليه وسلم فيها علاقة بالأطفال، كنزوله صلى الله عليه وسلم من المنبر ليسلم على الحسن والحسين، وكحمله صلى الله عليه وسلم لأسامة والحسن، وكإعطائه الرطبات لأصغر القوم، وأمثال ذلك مما يتعلق بحياة الأطفال هو الذي يركز عليه في السيرة. أما شؤون الحرب والقتال فلا ينبغي التعريج عليها عند تربية الأطفال، فهذا قد لا يناسب سنهم وعقليتهم. نعم. أحسن الله إليك فضيلة الشيخ. السائل يقول: هل تعلمون دواء لرجل مبتلى بالعشق قد ضاقت عليه الدنيا بما رحبت؟ أعظم دواء لهذا أن يتعلق قلبك بالله. والله إن من أحب الله حقا لا يمكن أن يلتفت إلى أحد من خلقه، وإن كان لا بد من ذلك أحيانا، لكن بحسب تعلق القلب بربه. فأنا أنصحك أن تصلي ركعتين وأن تقول في دعائك: اللهم املأ قلبي محبة لك وإقبالا عليك وحياء منك. اللهم املأ قلبي محبة لك وإقبالا عليك وحياء منك. ولو وضعت يدك على صدرك وقلت: اللهم اشرح صدري وحصن فرجي، لكان في ذلك خير عظيم. لو وضعت يمناك على صدرك وقلت: اللهم اشرح صدري وحصن فرجي واملأ قلبي محبة لك، لكان ذلك في ذلك خيرا لك. نسأل الله أن يملأ قلبنا وقلبك حبا له وإجلالا له تبارك وتعالى. نعم. بارك الله فيك فضيلة الشيخ. السائل يقول: هل يجوز للمرأة الزائرة للمدينة أن تزور قبور شهداء أحد؟ في هذه المسألة خلاف بين العلماء، والمرء على دين من تستفتيه، فإن كانت على مذهب بعض أهل العلم الذي يرى ذلك فالمسألة فيها خلاف، لكن لا يحسن الإنكار فيها، لأن لكل قوم ممن قال بالجواز له دليل، وممن قال بالنهي له دليل. نعم. جزاك الله خيرا. السائل يقول: ما هي سبل رفع الهمة في رمضان؟ هذا يختلف، ولكن ينبغي أن يعلم أن رمضان في المقام الأول شهر عبادة، بمعنى أن الصوم أعظم ما افترضه الله على عباده في هذا الشهر، وهو ركن عظيم. وفي الليل ينشغل الإنسان بقراءة القرآن والصلاة والنوم في 20 الأول، على أن لا يحاول إلا أن يقل نومه في 10 الأواخر حتى يتحرى ليلة القدر. ويحاول الإنسان أن يتجنب الخلطة مع الناس والذهاب إلى الأسواق كثيرا، هذا قد يجرح الصوم ويضر به، وكذلك في الليل. لكن الإنسان يختلف، الحوائج الناس تختلف من شخص إلى آخر، ولكن كل شيء يقدر بقدر، لكن المهم أن تحافظ على صومك وعلى قيامك لليل. أما رفع الهمة فإنك يكفيك أن تعلم أن هذا الشهر فيه نبئ